تتشوفوا معنا هاد الصورة هادي ديال استقبال الفريق المصري. شوفوا السيسي فين واقف وشوفوا كيفاش السلام، شوفوا كيفاش، شوفوا هاد الصورة هادي، شوفوا هاد اللقطات اللي باش تشوفوا السيسي كيفاش يتعامل مع المنتخب المصري. حنا الحمد لله، شوفوا كيفاش الاستقبال ديال الملك المنتخب المغربي. شوفوا الاستقبال كيفاش تيعنقهم، تيبوسوا ليه يديه، تيقربهم حداه. شوفوا كيفاش الاستقبال، وشوفوا الاستقبال ديال السيسي، راه ماشي بحال بحال الخوت. وسمعت واحد المذيع مصري اللي قال المنتخب المصري اللي جا واحد تكلم معاهم، قال لهم شوفوا غتوصلوا لهذيك الزربيه، هذيك الزربيه ديال السيسي، ما تقربوش ليها، ما تعفطوش فيها، هذاك الخيط الصفر او هذاك الصفر ما توصلوش ليه، هذيك ديال الرئاسة ما خاصكمش توصلوا ليها. علاه تتشوفوا اللعابه اللي مادين يديهم دايرين هاه، شو كي دايرين هاه، بحال هكا، بحال هكا دايرين ها. واش شو الخوت، واش هاد الصورة هادي هي هاد الصورة هادي؟ ها واش دخلنا عليكم بالله، واش هاد الصورة هادي هي هاد الصوره؟ راه قلت لكم مازال نهضر وغنتكلم. واش هاد الاستقبال هو هاد الاستقبال؟ واش شوفوا كيفاش تنستقبلوا حنا المنتخب المغربي، وشوفوا نتوما كيفاش تستقبلوا المنتخب المصري. باش واحد يجي يهضر علينا ويتكلم علينا حنا راه واعرين عليكم، حنا راه واعرين عليكم. بحال واحد يوتيوبر اللي جا لمراكش وتيهضر وتيتكلم، وجا عند واحد الشاب اللي عنده واحد المطعم صغير تماك، بغى يدير معاه واحد ال vlog او يسولو او يهضر معاه. شنو قال ليه؟ قال ليه مصر ام الدنيا. هو يقول لي هذاك الشاب المغربي هو المغرب ابوها. قال لي الاخر قول لي اخوها، لا قال لي ابوها، اخوها لا ابوها. ما بغاش هذاك الشاب المغربي اللي برافو عليه، وتحياتي لك اخويا اللي ما تحنيتيش وما حشمتيش وما مركتيش، حيت الانسان اللي تيمرق تيجيبها في راسو، اللي تيحشم تيجيبها في راسو. خاصك تاخذ موقف في هذيك الساعه. قال لك احنا ام الدنيا، ابوها ابوها. والله يا الخوت تتشوفوا كيفاش حنا ما تنبغيوش نهضروا عليهم، ما تنبغيوش نهضروا عليهم. بحال واحد الوحدة اللي ديما خارجه، ديما خارجه وتتهضر بواحد اللغة ديال الكاف، ما بغاش يعطي المغرب كاس افريقيا. شكون قالها لك انت؟ واش نتوما دايخين؟ راه الطاس قال لهم الحكم النهائي هو كاس افريقيا للمغرب، المغرب هو اللي يدير الكاس. السنغال مشات بحالها، السنغال اللي خدات واحد العقوبات اللي عاد نتوما وغتعرفوها، وعاد غتعرفوا هاد العقوبات هادي اللي عطاوها الطاس او الفيفا للسنغال على هذيك الحالة اللي دارت، على هذيك الشوهه اللي دارت في كاس افريقيا. جيبوا الخبر صحيح وديك الساعة عاد حطوا الفيديو ديالكم او هضروا. ولكن نتوما شدكم الغيرة بزاف من المغرب، شدكم الغيرة من شفتوا التنظيم ديال كاس افريقيا والخوت، ومن شافوا التنظيم ورا داخو وما عرفوا راسهم باش تبلاو، ما عرفوا راسهم باش تبلاو. كاين واحد اللي قال لك كاين ناموس، كاين واحد اللي قال لك ما كاينش الهوا، كاين واحد قال لك شارين الحكام. كل واحد شنو قال. بحال هذاك السنغالي كان تيتسنطح وكان تيهضر هذاك، والمدرب طران طران مشى لكاس العالم ولا بحال القرد، ولا بحال القرد، ولا ساكت وما قادش يهضر. ولكن في المغرب اللي لقاو كلشي موجود، لقاو كلشي موجود، لقاو كلشي موجود. عليها حنا تنشوفوا كيفاش الاستقبال ديال المنتخبات المغربية، تتشوفوا المنتخب كيفاش تنستقبلوه بالورود والزهور والتمر والحليب، والناس كاملين فرحانين وناشطين. ولكن تتشوفوا نتوما الرئيس ديالكم السيسي اللي 2 مترو سلم عليا وسير تلعب، بغيتي تتصور معايا غترجع من اللور 2 مترو. يلا وعطاهم كاس العالم. عطاهم واحد الكاس ديال اتاي او واحد البريق ديال القهوة هذاك، ولا ما عرفناش شنو. زعما راه ظلمونا، زعما راه ظلمونا، ظلمونا. حنا اللي كنا نربحوا الارجنتين ولكن ظلمونا. فين كنتو تربحوا؟ ها ميسي لعب عليكم وخليو داك الجنون بارك. الخوت تحياتي لكم في فيديو جديد.